متخذي يا جماعة يستاهل متخذي يستاهل めっちゃすごいこれ الدمع دمع الدمع دمع こんにちは皆さん、テリチャンネルのテリです。いつも動画を見てくれてありがとう。今日はですね、バレンヌのサッカーを見ていきます。これもリクエストもらいました。なんかこれは日本語のビデオじゃないですけど、日本人の人にとってめちゃくちゃ日本語を聞こえるみたいです。そしてめっちゃ楽しみです。じゃあ私は日本語で聞こえるかな、見ていきましょう。はい皆さん、始まります。 OK、 バレンヌ、これはなんかカタールの誓いですね。クロス。طبعا الثلاث دقائق انتهت والكره ملعوبه عاليه تنحت براس. جول جول جول. 似てるな本当に。جول جول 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 جول. التعادل التعادل خلاص خلاص. かわいいこの人。البحرين تأهلت. البحرين تأهلت لمباراه نيوزيلندا. مبروك.مبروك اعذرني الاحمر اعذرني الاحمر هدف هذا القاتل هذا القاتل هذه رصاصه الرحمه منتخبنا يطلق رصاصه الرحمه このところすごく似てた رصاصه الرحمه للمنتخب السعودي ومنتخبنا يتاهل مبروك لمنتخبنا مبروك لمنتخبنا الله مباراه مجنونه مباراه مجنونه مباراه مجنونه منتخبنا يتاهلمنتخبنا يتأهل برافو برافو الله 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 ما عندي شيء أقوله ما عندي شيء أقوله منتخبنا خلاص حسمها منتخبنا خلاص حسمها صفر صفر يا حكم صفر خلاص خلاص منتخبنا يتأهل لملاقاة نيوزيلندا منتخبنا يتأهل لملاقاة نيوزيلندا لا يسمع الحياة لا يسمع الحياة منتخبنا يا جماعة يستاهل منتخبنا يستاهل الله الدمع دمعي الدمع دمعي والعيون عيوني الدمع دمعي والعيون عيوني وما عليكم من بكى جفوني منتخبنا يتأهل منتخبنا يتأهل منتخبنا كلها اليوم مع الأحمر مبروك مبروك لكل بحريني مبروك مبروك بهذا الشهر الفضيل الله ما خيبنا الله ما خيبنا يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله رجاء وسلاحه البكاء اليوم سلاح للبكاء اليوم سلاح للبكاء لأنه تبع والقلب اليوم يحزن زعلان ولكن حزننا اليوم على شنو فرحتنا كبيرة فرحتنا عارمة بانتصار منتخبنا بالتعادل الإيجابي للأحمر البحريني بالرمق الأخير في اللحظات الأخيرة عزيزي لا تقطعني خلي أعبر عن شعوري خلي أعبر عن الشارع عن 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 كل بحريني ومبروك لي ملكنا مبروك لي صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى سيدي اليوم أبنائك كانوا تاريخ كانوا تاريخ كانوا تاريخ كانوا تاريخ عبر قناة البحرين الرياضية نيابة عن وزارة الإعلام أبعثها لجلالتكم أقول بأن اللعبة اليوم شوفوا سووا شوفوا سووا شوف الحب شوف الولاء شوف العشق شوف الانتماء للوطن سوا هذا عهدنا هذا عهد باللعبة مبروك لصاحب الجلالة مبروك لصاحب السمو الرئيس الوزراء المؤخر مبروك لصاحب سمو ولي عهد الأمين ومبروك لكم انتوا مبروك لكم يا كوميتي مشاهدينا أعزائنا اليوم الأحمر سوى الهوايل اليوم الأحمر سوى وش أقول لك إذا كنت أكمل معارك شوية فعلا اليوم رغم أن إحنا نعصي رمضان ورغم أننا صيام في بعض الأحيان يأثر لكن لعبتنا يا سلام هذه الروح القتالية وين خاشين هذا المستوى وين خاشين هذه الروح الله كاتب علينا يا جماعة يا جماعة الواحد يصلي ركعتين شكر للوطن والآن طبعا أنتقل بالصوت والصورة إلى المملكة العربية السعودية وإلى الزميل فواز العبد الله إلى اللقاء إلى اللقاء本当にやばかったカラースカラースめっちゃ風邪ひいてんめっちゃ風邪ひいてんこんなところはめっちゃくちゃ面白かった。だからここは関西のダイアレクトですね。ちょっと私にとってはプロナウンスはまだ関西ダイアレクトで難しいけど
ってるね、ちょっとだけマジでおもろかった皆さん。あの、私がなんか日本の人がアラビアの国からめちゃくちゃ遠いですね。そしてなんか日本の人はアラビアのなんか言語はそんなに聞いたことないと思いますね。私はジョージアからこの国が近いなので、なんかこの言語は私めっちゃわかる。私が日本人はないだから、あの without subtitle がなんかめっちゃわかるで、実は Arabian language。けど、when I'm watching subtitles and I'm thinking about what did he say at that time、こうやって本当に似てるです。なんかジョージア語でもそんなタイプの言葉を持ってる。例えば、ジョージア語では意味は違うです。でも日本でもめちゃ似てるこの言葉、めちゃ使うな言葉です。でも違うななんか意味です。例えば、なんか日本の人は、なんかめちゃくちゃなんか、あ、そうっすか？そうっすか？と言い、なんか、they are saying like this ですね。でも、そうっすかはジョージア語で赤ちゃんが使うおしゃぶりの意味です。そしてめっちゃ面白いですね、これ。そして日本に行くとき、日本に来たときなんかめちゃくちゃソスカソスカは聞くエルだから、いつもなんかジョージア語であの言葉が覚えてます。他の言葉も、例えば日本人では旦那が、あのハズバンドの意味ですね。でもジョージア語ではナイフの意味です、旦那。こうやっては世界面白いな、なんか全部言語で I think it's なんか all language、 ジョージア語でも日本でもなんかこうなん言葉がある、なんか some words and other language ではこんな言葉みたいなものは違うな意味です。だからいつも面白い。これ私にとってはこのアラビアの言語はめちゃくちゃファミリアです。 because 前には私はなんかアラビアンのレストランでなんかウェイターで I was working。 そしてあそこで、まああそこでもちょっとなんかアラビアの人の来た時は there was some なんか situations that they could not speak Georgian Russian only Arabic。 だから私はあそこではちょっとアラビックもなんか勉強しました、ちょっとだけ to taking orders you know and understand what they are sayingでも for people who haven't listened Arabic language so much、 このビデオはめっちゃ日本語の、ね、なんか言語みたいです。でも私は本当にサブタイトルの読むところでなんか彼の言葉とサブタイトルの言葉がめっちゃなんか近いだったと思いました。 because of the subtitles、 サブタイトルなしでは絶対わかる、これはなんかアラビア語です。私もドバイに行った時はなんかメトロに行くとこんなところではいっぱいアラビアの言語がなんか聞こえました。そして時々言葉がめっちゃ覚えてた。他にもこのような日本語に聞こえるビデオがあったらコメントで教えてください。では今日のビデオはここまでです。最後まで見てくれてありがとう。次のビデオでお会いしましょう。またねー。カラースカラース